شو موقفك من الأحزاب الأساسية اللي موجودة بالبلد؟ يعني حزب الله، حركة أمل، القوات اللبنانية، تيار المستقبل. طبعا حزب الله، خلينا نحكي على موضوع المقاومة. المقاومة وبهيدي الأيام اللي عم نعيشها حرب بلبنان، بجنوب لبنان، أكيد أنا بنحني قدام دم كل شهيد، بقدر اللي عم بيقدموه في سبيل الوطن ودفاعا عن الوطن. وهيدي نقطة بحط تحت منها. يعني أنت أقرب لشعار اللي شعار حركة أمل. ايه، لأنه أنا بقدر المقاومة اللي عم بتدافع عن أرضي وعم بتدافع عن سمايي وعم بتدافع عن حقوقي وثرواتي. ايه طبعا أنا معهم، وإذا في داعي يعني كون أكثر من هيك أكيد رح كون أكثر من هيك، بس دفاعا عن لبنان. أنا مؤمن بأنه لبنان هو المشروع اللي أنا بدي إياه يكون قائم قوي، بؤمن بالدولة القوية العادلة.